مشكلة. سلام يا تضحكوا ساكت، تضحكوا ساي والله صحيح البورة دي سمح. هي يا سيد لط باير انت البورة تقطع مصارينك حتت حتت. شنو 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 يا اخوي؟ شنو تاني شنو؟ بورة شنو يا اخوي؟ وذات وين العرس؟ وين هم الرجال اللي بعرسوا؟ يا هم المتكلين لنا في الحيط ديل يا يما كدي ده ودايرين الملح؟ نهي الناس ما دايرين ملح، لكن يا ستنا دورنا من الحرب مفروض طلعوا مشاعرنا وعواطفنا وكذي، ولا ما كده؟ لازم انا بعدينك الراجل اللي عايزني اكم ما جاب لي عربية وشيلة 8 في 8 وحفلة في صالة ما بعرسه. سبحان الله، إدي وش الشيلة ودايرة شيلة وحاجات كثيرة. شيلة شنو يا يما 8 في 8؟ وهنا الشيلة 12 في 12 و15 في 15 يا يما، يا يما الرجال يا يما الزينين سامحين يا يما بجيبوا شيلة كده إلا بالدفار، شنو كمان حق 6 و8 في 8؟ أما الثانية دي وشك أمز جواب الطلاق مرة زي قلم الدلال ما فايتة شبر ونص، ودايرة لك عربية وشق. سبحان الله، المفروض تبقوا نجاط الواحد الجاسب لا عريس في زمن الحرب ده. هي يا سيد لط، يعني أنت عندك لي عريس؟ هيا قلب الرقد خردة. أنا ما عندي مشكلة، أنا راجل مرة بعرسه. ها؟ أسي ما كنت سناير فجأة كده بقيتوا برا الماء. سيد لط تعرسني؟ أنا مرتبط. صحيح؟ ولا راجل في الشارع ما صحيح الكلام اللي بيقوله. والله يا اختي تاني لك ان نقبض الشفع ديل ونعرسون. يا كافي البلا، إلا دي علمة الرجال ولا راجل واحد كده حايم فيها. بس اديك ده بعد كده الا نقبض الشفع الصغار ونربيهم. اكيد. انتي مالك يا اختي؟ اديك اديك اديك. انتوا يا اولاد رجال حلتنا بعد ده، فهمتوا؟ انتوا بعد ده ما عندنا راجل غيركم، ما عندنا رجال غيركم. بعد ده انتوا لازم تخططوا للزواج. انتوا لازم شنو؟ تشتغلوا عشان تكونوا نفسكم، عشان على الاقل واحد يجي. يعني يا جماعه نحن لازم، يعني نحن لازم نعرس. انتوا فاهمين المعلومه دي؟ يعني لازم نعرس، احنا لازم نعرس، صح ولا ما صح؟ ده بالله بالجوز، سمعتوني؟ تزوجوا مثنى وثلاثة ورباع. يا بنت امي والله ما موافقاكي، لكن شنو؟ ما خلاص، ما راي الدين، نعمل شنو عاد؟ يا قوم، ماذا حدث في هذه الحلة؟ واحد يغيب يومين يجي يلقى في منتديات ومؤتمرات. سيد هاي سيد لط، انت جيت بيتين؟ ها؟ انت جيت بيتين؟ جيت بيتين شنو؟ انا ما شفتها البلد جاضر، كنت مصبن. مصبن ايه؟ ده حق يا اختي. دقيقة دقيقة دقيقة. سيد لط ما زول شبك، عذب المواطن وعذب الكباك. الزول ده عنده غيمة ونوايا وسليمة، الزول ده عنده غيمة ونوايا وسليمة، وتب من الشراب وتب من الجريمة. سيد لط ما زول شبك، جنن المواطن وعذب الكباب.